اليوم احنا يم علي دولمة على الكورنيش. تعال نشوف علاوي ايش عنده، ايش يبيع هنا. انا علاوي، شوفني شغلك. عندك هاي الدولمة شغل درجة أولى وطعم، وعندك هاي. هاي ورق عنب مو؟ هذا ورق العنب، شغل نظيف ودرجة أولى، يعني اللي ياكل مرة يقول يعطيني مرة ثانية. انا جربتها صراحة وطعمها عاش. حموضة فول. وعندك هاي فطائر، هاي باللحم، وعندك هاي الفطائر. هاي شنو الحشو مالتها؟ حشوتها عندك باللحم وبالزيتون وبالجبن وبالدجاج. منوعة. منوع. وعندك هاي المعجنات، سمبوسة، هاي درجة أولى، شغلنا كله معدل. وعندك هاي البسكت محشي، وعندك الكيك، الشغل درجة أولى، وعندك تراب الملوك، كله شغل بيت عيني. وعندك ذني. انا علاوي، احكي لي الاسعار مالتك. عيوني، عندك الورق العنب، هذا الورق العنب ب1000 دينار. هذا ب1000 دينار. وعندك يعني هاي الكاسة مالتك. هاي الكاسة مال ورق عنب، وهاي الكاسة مال الدولمة. أي. وهاي الدولمة هم ب1000 دينار. هاي اللاشعة. اي، ب1000 دينار. واسعار عندك الفطائر؟ هذا الفطائر ب3، وعندك هاي ب4، وعندك هاي سمبوسة القطعة ب1000 دينار. هاي ب1000. وعندك هذا ب3.5، وعندك هاي العلبة مال كيك ب6000، وعندك هاي ب1000 وربع. ها عيني، والباقي كله على 1000. 1000 دينار. بلش اخوي، وين مكانك بالضبط؟ اني قلب النزله بس الزورق. ناي زوراق، يعني يم كوب شوقي، صاير بنص الكورنيش بالوسط. هاي الورق عنب طبعا حموضة فول، هنجر، بسم الله.